السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. اليوم رجعت لكم بعد غيبه طويلة من العيد صغير، ما جيت حطيت لكم فيديو. اليوم جبت لكم تشكيله عيد الاضحى المبارك، وليكم وحشة بزاف بزاف. عن بالي طولت عليكم وعن بالي اللي ما عدتش نحط لكم المحلات، لكن ان شاء الله الصيف هذا ان شاء الله تنقص الضغوطات عليا، وان شاء الله نرجع نحط لكم جديد محلات باتنا. اذا اليوم وش جبت لكم boutique en ligne تاع Espace Familial، التشكيلة اللي درتها للعيد الصغير، العيد الكبير عذرا. وكاينين des modèles ثاني مازالوا متوفرين من العيد الصغير، زدت حطيتهم لكم، وزدت حطيت لكم حوايج التصديره اللي طلبتوها مني بزاف بزاف. اذا دائما انني نكون في الانستغرام، la page تاعي نحطها في صندوق الوصف كالعادة، تلقاوني ديما في الانستغرام. وعندي واليوم بغيت نحط لكم هذا la vidéo هنايا في اليوتيوب، لانه كاين منكم بعض السيدات ما عندهمش الانستغرام ولا ما يعرفوش يتعاملوا معاه. اذا حبيت نحط هذا la vidéo، بزاف يتصلوا بيا يقولوا لي ما حطيتيش جديد، الا اني حطيته وحطيت ثقيل، قنادر ثقال تاع العرايس تاع تصديره، حاجة ما شاء الله top. وحطيت هذو تاع العيد. اذا الموديل الاول خلاص هذاك اللي جايين ب les manches مشقوقين، اسمه موديل أمنية. هذاك ال modèle perlage حر، إبرة وخيط، الكخاب ميلكا، القماش دار 1,070,000. وهذا الموديل موديل جينان دار 890، راهو satin russe، الطرز و perlage كيما راكم تشوفوا فيه، برا وخيط وحر. واش معناها حر؟ راهو كي ما يحولش، مهما طول ما يتبدلش اللون تاعو، يبقى محافظ على البريق تاعو، ما يتقشرش، كيما موالفين تتعاملوا معايا الناس اللي تعاملت معايا. وعندنا التوصيل ل 58 ولاية والتسديد عند الاستلام، سما كي توصلك الحاجة باش تسلكيها. فقط الحوايج ثقال بزاف راني نخدم بال versement، باش اي وحده تفارسي راح تكون متاكدة 100%، مش كيما هادو ساعات اخرين وحده تكون مش مأكده بزاف ومن بعد انا نوجد لها la robe هي تقول لي non اني annulيتها. هادو معليش، بصح الحوايج ثقال كيما عن بالكم راهم غاليين، سواء في القماش سواء في ال perlage يهز بزاف، سواء في الخياطة. ما نقدرش حاجة تكون بهذاك ال prix تبقى لي. اذا هادو كامل راهم بلا تسبيق، لكن البقية بتسبيق. نجيو للموديل الثالث تاع العيد هذا ان شاء الله، عيد الاضحى، موديل بريق. هذا الموديل فيه 3 couleurs، فيه le vert هذا، فيه ال bleu nuit كيما فات عليكم، وفيه الغوج او احمر ماشي بوردو، فيه الاحمر ثاني تاعو ما شاء الله. ال perlage تاعو كيما قلت لكم برا وخيط وحر، ودرنا فيه le vert كيما راهو tendance، حاجة ما شاء الله. ونجيو هنا للموديل الثالث كاراكو تاع بنيتات، حاجة خفيفة واللي درناها غير la veste كاراكو من تحت. واش تحبي تي ديري نديرولك، ولا تحبي la veste وحدها معليش. la veste راهي دارت 1,020,000، 1,120,000. القماش daim، ذرعين mousseline، perlage حر، برا وخيط، حاجة ما شاء الله. راهم ب les tailles، قنادر كامل ب les tailles، تقدري تمدينا les mesures تاعك ولا تقولي لنا la taille تاعك، سوا 36 38 40 42 هكذا حتى 50. هذا الموديل فيه ثلاث الوان، فيه ال rose fuchsia، هنا يبان احمر بصح هو rose fuchsia، لون ما شاء الله، لون رائع. فيه le vert d'eau، فيه ال bleu nuit. هذوما les trois modèles تاع الكراكو. هذا الموديل بقى لنا من العيد الصغير، موديل زمرد، بقى لي فيه l'orange، قالت لي بان لي فيه وحده فقط vert d'eau، دار 1,060,000، القماش كراب ميكا. هذا ثاني تاع العيد الصغير، فيه les tailles، موديل الماس، perlage حر، برا وخيط. فيه هاد la couleur، بقى لي فيه pistache ثاني، la couleur pistache، ديك la couleur tendance. الموديل اللي قبل هذا دار 1,020,000. هذا ثاني تاع العيد الصغير، بقى لي منه بعض les tailles، بقى لي في البوردو، بقات لي وحده في ال bleu roi، دار 880. هنا كملوا القنادر تاع العيد ولا قنادر العرضات الخفاف ولا عراس. درك نجيو للتصديره ولا الناس اللي تحب حوايج ثقال للاعراس. هذا perlage كيما راكم تشوفوا فيها معمره من تحت للفوق، perlage باليد ومن تحت طرز بالشعره. الطرزه ما تبانش بزاف كيما راكم تشوفوا هنا. راهو هذا مش بالشعره، الموديل جاي اللي طرز بالشعره. هذا الموديل perlage برا وخيط، القماش قطيفة. تقدري ديريه في ساتان، تبدلي اللون كيما تحبي. اللون هذا راهو aubergine، لا يبان لكم كحل، راهو aubergine، ودرناها في ال noir ودرناها في الساتان، جات ما شاء الله. اذا هذا الموديل دار 8,200,000. لازم نخدموه بال versement 1,5 مليون، والباقي كي تلحقك قندورتك. وعندي موديل اخر تاع تصديره ثاني، قندوره قسنطيني ولا عنابي، l'essentiel قندوره جزائرية. Les couleurs نبدلو لكم كيما تحبوا، اللون اللي انتي اللي تحبيه نديروه لك. درناه في satin deux sèches، هذا يصلح التصديره، حاجة ما شاء الله، حاجة تعمر العين، والبريق تاعو موش واضح هنا بزاف، يعني في الواقع ما شاء الله. هذا الموديل درناه في هذا ال vert، يعني لون ما شاء الله، لون جد جد راقي وانيق، وتقدري تخيري اللون اللي تحبيه، سواء احمر، وردي، اللون اللي تحبيه انتي ولا اللي تبغيه. راهي معمره من تحت للفوق، من قدام ومن الوراء. هذا الموديل دار 8,200,000. نفس الشيء نخدموه هذا الموديل بال versement، وكي تلحق 1,5 مليون، وكي تلحقك la commande تاعك تكملي الباقي. هذا الموديل الأخير، موديل رقة، جاي style robe، جاي style حوتة كيما راكم شايفينه. La forme يجي sur taille. راكم تبعثوا لنا les mesures تاعكم من عند الخياطة، ماشي تمدي لي ب la taille، لأنه لازم هذا الموديل يجي sur taille. هذا الموديل ثاني درناه في ال satin، la couleur كيما تحبي، دار 7,400,000. هذا الموديل ال perlage حر برا وخيط، معمرة من فوق ومن تحت، من قدام ومن الوراء، وفيها la traîne، يصلح العرايس ما شاء الله، ما من البنيتات حاجة top، صح البنات حتى مش مزوجات الله يبارك. même الموديل الاول تاع القطيفة l'aubergine ثاني صح، شوفوا كيفاه راهو معمر من تحت للفوق ما شاء الله. اذا هذه هي la vidéo تاعي، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم، وان شاء الله كنت رضيت كامل الاذواق. حاولت ننوع لكم les modèles وننوع لكم الالوان وننوع لكم من الاقمشة. اذا ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. اذا عجبتكم la vidéo ما تنساوش j'aime، partage وتعليق محفز. اذا انا نخليكم في رعاية الله وحفظه. سلام.